دولة الرجال لا تستقبل إلا الرجال. لأول مرة في التاريخ زيارة رئيس الإمارات لفندق لاعبي النادي الأهلي ويوجه رسالة نارية للجميع. وقبل ما ندخل في تفاصيل الخبر، لو انت أهلاوي أصيل اضغط لايك واشترك في القناة لنرى كم عدد محبي النادي الأهلي. مبدئيا كده الأخبار معانا النهاردة أخبار مهمة جدا. خلاص فاضل تكة، أحلى تكة على آخر السكة. رئيس دولة الإمارات مشكورا الشيخ محمد آل زايد بنفسه وبشخصه تواصل مع مهند مجدي رئيس بعثة الأهلي في الإمارات، وزار فندق إقامة الأهلي متوقعا بأن المنافس الآخر متواجد معاه. ده كلام خطير جدا، ده مهم جدا وخطير جدا، لأن لما يبقى في رئيس بحجم رئيس دولة الإمارات يروح فندق إقامة اللاعبين عشان الناس دي جاية من مصر وتوطيد العلاقة وتقويتها بين مصر والإمارات، ويروح يلاقي فرقة ويسأل على الفرقة التانية يتقال إنها انسحبت، طب ده كلام يتقال؟ مسؤولين دولة الإمارات عندما استقبلوا لن يستقبلوا سوى الأهلي، فقالوا بقى الكلمتين المهمين دول: دولة الرجال تستقبل الرجال فقط، ومن ظن نفسه غير ذلك اختصر الطريق على نفسه. فأرض زايد حضر الرجال والأبطال، والأهلي البطل الأول والحقيقي، وغابت الأطفال خوفا من الهزيمة وتكرار الإذلال على أيدي الرجال. فمرحبا بالأهلي العريق، مرحبا بجماهير الأهلي العريقة، مرحبا بلاعبي ومحبي النادي الأهلي العريق. واحترس يا من تظن بأنك ستحارب النادي الأهلي. النادي الأهلي في المقام الأول هو حب لنا، وفي المقام التجاري فنحن من الرعاة الرسميين للنادي، ولن نسمح لأي طرف أجنبي أو خارجي أن يهز ترعرع واستقرار النادي من أجل مصالحنا قبل من قبل حبنا له. كلام غريب، كلام جريء، كلام مهم جدا. الأهم من الكلام ده كله هو إن احنا نشكر الناس، لأن من لا يشكر الناس لا خير فيه. احنا لازم نشكر الجميع، نشكر دولة الإمارات على حسن الاستقبال وحسن الضيافة وحسن الكرم، وده الحب والاحترام المتبادل. نشكر رئيس الدولة إنه مشكور بنفسه ذهب لفندق الإقامة وأرسل مسؤولي لفندق الإقامة لمتابعة كل أخبار وكل طلبات النادي الأهلي ورجالته. ونتف بقى على كل مسؤول وجه ولو كلمة واحدة للزمالك وقال لهم تعالوا. ساء الحظ بنا وإن كان مسؤول عنا وراح للزمالك وكان عايز يجي في السوبر غصب عنه أو بمزاجه. أنا عايز أقول لك اولع انت وهو. أنا الأهلي، أنا الرعاية، أنا التاريخ والحضارة، أنا البطولات. أنا هلعب، هعمل أعلى تارجت وأعلى مكسب لأي حاجة، ولو أنا قعدت أي حاجة تانية مهما كان فيها منافسين هتخسر. أنا الأهلي اللي لف العالم يلي عمرك ما رحت كاس العالم. أنا الأهلي اللي معايا 11 و12 و13 و14 و20 و40 و100 و100 و70 و80 كمان بطولة. أنا اللي لما اتغلبت من ريال مدريد جمهوري كان بيهاجمني، إنما أنت صفر على الشمال ولا ليك أي لازمة. والله بيراميدز هيعمل ماتش أحسن من اللي كنت هتعمله 1000 مرة. ختاما، لا تنسى ذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله، ولايك واشتراك في القناة حتى يصلك منا كل جديد.